أما الأخلاق فجوهرة، يا رب احفظها يا باري، يا رب احفظها. عينيها كانوا حمورة دم. بعد ما حكت لي يما كلش وخبرتني بكاع التفاصيل تاع الحادثة، وكانت مسكينة كامل حزن وألم وقهر. نط ودنيت ليها شوية، قلت لها: يا اخي كنتي متحملة هاد الدل على جالي؟ قالت لي: ايه، خفتك تعرفي من عندهم ويحكوا لك بطريقتهم هما وتفهميها غلط. قلت لها: خلاص انا سمعت. قلت لها: حتى ولو كانت يعني كما يقولوا مانيش انا اللي نحاسبك، خلاص ما دامني عرفت دوكا ما عندك وش تخافي. راني محتاجتك بزاف وبزاف، علينا اهانه وحقره، محتاجتك توقفي معايا ومع اختي، وما كاش لي يدنا لينا. ما دامنا نخدموا بيدينا وعرق جبيننا ما تقيمي حتى واحد، ومن اليوم اخرجي من قوقعة الخوف اللي راكي فيها، نشي الذبان على روحك يما، ولا كتب لي ربي نعيش منا القدام قاع يجوليك ويطلبوا منك السماح. هذا الموقف ما ننساهش مادامني حيه. نهضروا ونبكوا. قلت لها: هذا الموضوع هنا يندفن، وكي تكبر دليل اختي نحكوا لها. انا كنت خايفة الى هذا الموقف ياثر فيا وينقص لي من عزيمتي، بصح الكلمات وتعابير وجه يما وعينيها اكدوا لي بلي بريئة ومظلومه. impossible مخلوق كيما ماما يغلط غلطه كيما هذه. تخيلوا عطتني واحد القوة jamais حسيت بها من قبل. نرجعوا للقرايه. دخلت باراده كبيرة وليت القراية والقدام، حتى بديت نحرم روحي من دوك الدقائق تاع الراحة اللي يعطوهم لي في l'école. كنت نحل 5 تمارين بدل زوج، كنت نراجع الدرس قبل ما نقراوه، كنت نسقسي على الكبيرة والصغيرة، كنت نضرب على 20 و19، حتى كامل لاحظوا هاد العزيمة والإرادة. وفي الفصل الثاني تحصلت على المرتبة الأولى بمعدل 16 وعمار جاب 15. ما كنتش نريح حتى نعرف الحل تاع كاش تمارين ولا كاش معادله. لحقت لدرجة وين وليت شغل بلا صحابات، ما كانوش عند يعني ما كانش عندي الوقت لجلسات المراهقة. كنت انسانه جميلة جميلة جمال فقراء. الفصل الثالث حصلت على نفس المعدل 16 تاني. في الفصل هذا بالذات كي رحت ندير relevé يعني تاعي، وكالعادة مع الصيف رحنا درنا stop في واحد l'arrêt مع البنات كاملين، وولد عمي واحد منهم مع صحابه. ما كنتش نهضر معاه كاع، ما كنتش يعني رده فيه اللوم لانه الوالدين هما السبه، اكيد رايح يتبع يماه وباباه كما انا متبعة يما وبابا. قلت لكم قاعدين نستناو في البيس حتى فات المعلم يحيى، شافني حبس بالطوموبيل وكان جاي. عرفت باللي جاي يسقسيني على بابا. كي شفتو خلاص الدم نشف فيا، والمشكل كنت جابده وحدي. كنت مع البنات معليش يعرفوا واش راح يسقسيني وما يقراوش النقص، درك كاع يقراو هذيك القراية اللي حطمت بزاف بنات. المهم ما كاش عندي حل. كي جا قريب يوصل درت روحي ما رانيش شايفاتو وجيت مبدله البلاصة. لحقني وبدا يعيط لي باسمي. خلاص تفضحت مع طوموبيلتو شابه، هذاك وين تسقمت تاع الصح. درت روحي ما سمعتوش، بصح للاسف لحقني وسبقني وقال لي: بابا كيفاه راه؟ قلت له: راه مليح راه مليح، روح روح ما تهضرش معايا. قال لي: صبري وش بيك، علاه ما نهضرش معاك؟ هو كان صاد ليا وليد عمي من موراه مقصر. شفت في وليد عمي حتى صبتو جاي يجري ورافد حجره كبيرة في يدو. انخلعت كي شافني بلي شفتو. قلت له: هاي بالك بالك، وحليت عينيا من الخلعة، بصح ما سمعنيش وتيراها حكمو direct في الرقبة جهة الودن. دار لي هاد المعلم شوية جايب روحه والحق ليه ويحكمو بوحدة الحطبة حتى الدم سال منه ولد عمي، ويعيط ويطيح، وانا نبكي ونقول: طلقوا هذا خويا طلقوه، ودراري سلكوا. انخلع ناض ليا قال لي: خوك. عاود ناض عادل وجاي يضربو تاني. كم تعرفوا الدابزه تاع رجال كش دايرة، هو هذاك صغير وهذاك راجل، ما فهمتش علاش. عاود حكموا داك المعلم ويطيحوا في الارض وتخلطت. انا من خوف هربت، ركبت في الكار وبقيت نشوف غير من الداخل والناس يسلكوا بيناتهم. المعلم ركب طوموبيلتو وعادل كان جاي ليا يجري للكار. رحت للدار وانا vibrer، اليوم تصرى الكارثة عمي مع بابا sûr. كي وصلت رحت خبرت بابا مع يما، قالوا لي: علاش تهضري معاه؟ ولاموني بزاف. المهم نستناو غير في عادل يجي ويخبر باباه وجدي. بقيت نطل من الباب حتى جا وموسخ ولا ولبسه تاعو كامل مقطعه. درت ودني في الحيط باش نسمع وش يقول لهم. كي شافتو يماه بقات تسقسي فيهم مخلوعه: وش بيكم؟ وش كاين؟ حتى نسمع فيه يخبر فيهم. قالت اليوم نوري لها بنت اللي ما تسواش، بنتك داكم عارفين. بدات تقول كلام العيان. خبرتي ما قلت لها راهي جاية. جات مرت عمي تجري وتضرب في الباب. بابا قالنا ما تفتحوش عليها، خلوها تهدر دوك تكره وتروح. بصح كي لحقت تقول العيب هنا طفح الكيل، قعدت تعاير في يما. راحت يما فتحت الباب، وعلى الشوفه الاولى جبدتها من الصدر وغلقت الباب. يما هي اللي جبدتها، تخافوش، انا خلعت، طيحتها في الارض وركبت فوق كرشها وبدات تضرب فيها. جا بابا يقدم، قلت له حبس كيما راك. جيت انا تاني نسلك، قالت لي شوفي تقدمي عينيك نجبدهم لك. خاوتي واش نحكي لكم، غير الكف والدبازي، دات واحد الكفوفه والدبازي راجل ما يتحملهمش. خلعت في يما من هاد ال geste، ماشي مع وايدها. قاعدة تضرب فيها وتقولها هاي شكون انا، هاي شكون انا، هاي شكون انا. انخلعت، قالت لها خلاص عيط صابر، عيط متحملة خلاص. وليدها كي سمع يماه تعيط بدا يرمي علينا بالحجر من الفوق. تخلطت كيف فتح بابا عليه الباب وحب غير يهدر معاه، جا عادل حب يضربو، حكمو تاني بابا وعطاه طريحه تاع الكلاب. لحقت جده والجيران سلكوا بيناتهم، دخلونا لدارنا وغلقوا علينا الباب، والاخرين برا يعايروا فينا ويقولوا في واحد الكلام الله لا يسمعكم به. رفد بابا التليفون وعيط للمعلم، قالوا لا لا ماشي هاك، وكون غير بغيت تسقسي عليا عيط لي ولا روح ليا للدار، ما تهضرش مع بنتي في الطريق وراك درت لي مشكل وتبهديله. جا المعلم يفهمه، قالوا لا لا كاع ما تفهمنيش، ماذا بيك تخطيني وكوبا عليه. المهم بقاو يعايروا حتى جا عمي وجدي وخبروهم. جا جدي طبطب غير بالعقل وفتح عليه بابا، وهنا بدات قصة واحدة اخرى غير المشاكل. imaginez وجدي واش قال بابا، قال له غدوه الصباح ما نصيبكش هنا. جا بابا يفهمو بصح والو، ما داهش كاع فيه، اصلا كنت عارفه باللي ما يجوش معانا مفروغ منها. بقينا نتشاوروا في بعضانا وما ناش عارفين كاع وين نروحو واش نديرو. قالت يما لبابا عيط المعلم تاعك يدبر لنا حل. قالها بابا كاع ما تهضريليش عليه، هو سبب المشاكل. قالت له علاه هو صاب الطفلة في الطريق وسكساها، يا اخي انت من بكري تهضر في غير الخير. المهم يما بقات تقنع فيه بالسيف باش رضا. كي راح التليفون صابو déjà معيطلو، عاودلو بابا وخبرو بكلش، قالو راني جاي. واحد الساعة خرج بابا عند الباب يسنى فيه، وحنا نطلو من الباب انا ويما، حتى جا هو وباباه. جا كي شغل كيما الجاه باه يهضروا مع جدي، بصح جدي ما خرجش كاع عليهم. ايا بابا المعلم قال بابا خلاص خملوا قشكم اليوم في الليل وغدوه اروحوا نعطيكم واحد الحوش شدوا يديكم به. المهم راحوا وحنا ولينا نخملوا في قشنا والمعايرات دايرين حاله عند اللي ما يتسماوش. الصباح نط بكري انا وبابا واختي الصغيرة، ورحنا عيطنا المعلم عطانا المفاتح ورحنا معاه ورنا الحوش، سيقناه مليح مليح ورحنا جبنا قشنا، يعني حوش هايل وجاي في la ville شوية. شحال فرحنا كاع، يعني جيران واحد اخرين، الحوانت، les transports بزيادة. واللي زادت فرحتنا بابا بدا يخدم عساس في ال chantier، ويما حبست الخدمة تاع المطلوع وبدات تحسن الاوضاع direct. بدلنا كاع المحيط. واللي زادت حلات الحالة كانت يمات المعلم تجي عندنا بزاف، يعني تحب يما وتقولها ديري الطعام، ديري لي البغرير، الغرايف، المتقبه. وكانت تحن على يما بالكسوة والحوايج وكو تعرفوا. فات هذاك الصيف روعه، اول صيف نفوتوه كي حنا كي الناس. l'essentiel كي بدات قريب الدخلة خرجت انا ويما ورحنا نكسر، وحنا انا ودليله نمشو حتى تلاقينا بمرت عمي تكسي في ولادها، كاع ما ديناهاش فيها وما قيمناهاش. شافتنا زاهيين وفرحانين بدات تتبع فينا بلاصة لخوتها. ما عليناش، يومين موراها جا عمي صغير يحوس على بابا، صاب دليله في الحانوت، قالها روحي عيطي لباباك. كي خبرتنا دليله خرجت ليه نجري ويما من مورايا وتقولي حبسي ما تخرجيش حبسي، بصح ما ديتهاش كاع فيها، الحومه قلبتها عليه، بهدلت وقلت له خطونا ربها خطونا، لحقتونا وين رحنا؟ قال لي اسمعي ما جيتش نشوفكم، مانيش مشتاق شوفتكم، راني نحوس على خويا محتاجو. قلت له فاش محتاجو؟ هو كي يحتاجكم ما صابكمش ودرك جايين تحوسوا عليه. خرجت يما ليا وقالت لي دخلي دخلي، دخلتني بالسيف وقالت له اسمع يا ولد الناس، خوك راك محتاجو دبر راسك، بصح ما زيدش تجي لعندنا، روح لل chantier وحوس عليه، خلوني نريح انا ولادي. المهم راح ورجعت انا ويما نهضروا، قالت لي علاش تجي حوس عليه، هو كاينه حاجة impossible باه يجي غير هكا وصاي. قعدنا على الاعصاب ونستناو في بابا يجي، ساعة من موراها حتى جا بابا. غير جا بابا direct ما لقاتو تسقسي فيه، قالت له واش كاين؟ قالها بابا راه مريض grave وراه يحوس يشوفني. يما سكتت، قالها واش رايك؟ قالت له باينة تروح باباك. قالها والله ماني قادر. قالت له روح روح واجب، مهما يكون هذا راه باباك، روح شوف واش راه باغي. قالها والله ماني عارف. انا سكت، ما قلت له روح، ما قلت له ما تروحش، ربي سهل. واحد اليومين بابا قال لي ما تروحي معايا. هنا تدخلت، قلت لها والله ما راكي مرا لو كان تروحي، هو باباه وانتي واش يجيك شربك المرار. بابا قال لي ما كان ما دخلك في صوالح خاطينك، اجبدي بعيد. المهم واحد شوية حتى صبتها تلبس في حجابها، قالت لي نروح مهما يكون السماح مليح والمسامح كريم. قالت لي هو انسان كبير معليش وانا نكون كريمة اكثر منه. قلت لها بصح هو طلب غير وليدو، كون عينو كون قال جيب ملكه معاك. قالت لي معليش، قالت لي انا نسبق للسماح. زعفت منها بزاف، حسيت رانا ندلو في رواحنا. بصح مع الوقت عرفت بلي هاد ال geste وش معناته، وكل كلمة قالتها يما قاع صحيحه. ما ليناش، رحت معاه، رحت مع عفوا وقلبي عليها، خفت ما يخلوهاش تدخل. واحد الساعتين وعاودوا رجعوا، بابا راح لخدمته direct وانا بقيت مقصرة معاها. قالت لي واش نقول لك واش نحكي لك، حالته راهي تشف. قلت لها علاه واش كاين؟ قالت لي دارت فيه حبه ناطلو في رجلو، مع هو عنده السكر. قالت لي والله ما تشوفي فيه، وقال رايحين يقطعوا له رجلو. تبغوا الصح؟ والله ما تاثرت، الله غالب. قالت لي وكي شاف باباك بدا يبكي. قلت لها وانتي؟ قالت لي طلب مني سماح وسقسى عليك ندي وقتك. سكت ما هدرتش. قلت لها ولا فعت هضروا معاك؟ قالت لي لا لا ما لاقونيش. المهم غلقنا على ال sujet، دخلنا نقراو، عاود طحت في نص الكلاسة مع مرض الخطرة للزوج علوم تجريبية. عاودنا رجعنا لعوايدنا القراية والقدام، وليت مفترسة في القراية parce que كنت هانيه عفوا. على هذيك بديت نمد مستوى مليح، كنت كارثة انا وياه، دخلت معاه في منافسه صعيبة بزاف، ومع القراية تزيد تصير هذاك هو، بدات المثابرة تزيد. حتى هو ماهوش ساهل. الفصل الاول دينا لزوج 16، فتو انا غير بالفاصيله، والفصل الثاني نفس المعدل وفتو كذلك بالفاصيله. الفصل الثالث هو فاتني تاني غير بالفاصيلة، كانوا المعدلات متقاربين. لحقنا لل terminale، عولت ندخل بحلة جديدة وهي اني ندير الجلباب. قولوا ما شاء الله. حبيته بزاف وتاثرت بواحد الاستاذة كانت تقرينا، وبالفعل درتو. راني شافيه رحت شريت الزوج باش نبدل بيناتهم. فهداك العام كنت نخدم في la carte، واحد الخطرة قلت لبابا ديني نتصور، وكنت اول مرة راح نلبسه باش نصور. لبسته وخرج عليا روعه، وواحد الاحساس ولا اروع. نهار درتو حسيت روحي ملكه. خرجنا ورحت صورت وقعدنا ندورو في la ville، نقضو شوية قضيان الدار. ما نكتبش عليكم العينين كامل عليا. المهم ندورو في ال marché حتى تلاقينا بابات المعلم ومرتو قدامنا. ضربتها للظهر، كي دارت ليا قالت لي شكون انتي؟ بديت نضحك، قلت لها سوريا. سلمت عليا، قالت لي ما عرفتكش، بقات تسقسي فيا. كملنا ورجعنا للدار. كي وصلنا صبنا واحد الطاكسي قدام الدار والباب تاعنا مفتوح. او شكون هادو؟ قلبي تحول من بلاصتو، قلت هذه sûr يما كاش ما صرالها. رحنا نجرو، صبنا عمي لداخل، هو اللي جاب طاكسي باش يجي يدي بابا ويما parce que جدي الله يرحمه.